سعيدة بوجودي معاكم النهاردة وسعيدة بنجاحكم الحقيقة اللي تستحقوه. احنا هنتكلم يعني انا هركز بقى على الكلينيكال بوينتس اللي في البرزنتيشن اللي احنا ككلينيشن محتاجين نسمعها. cough can we do better؟ cough يعني ايه؟ يعني physiological airway protective reflex بيحصل فيه forceful expulsion of air from the lung بسرعة تقريبا 100 ميل، يعني من 75 ل 100 ميل to prevent inhalation of noxious agent وعشان أعمل clearing excessive secretions. لقوا إن most common pediatric problem managed بالfamily physicians بتبقى presentation للcough في preschool children. Prevalence of chronic cough في children estimated إن هو 5 ل 10%. A normal child free from أي upper respiratory tract infection بيكح في اليوم حوالي 11 مرة، ممكن توصل ل 30 مرة كمان، لكن الكف مش كل يوم ومش at night، فهو في الحالة دي هو free أو physiologic cough. Some children experience recurrent upper respiratory tract infections ممكن توصل ل 12 episode وعادة بتكون in winter. الكاف ريفلكس ده بقى الباثوفيسيولوجي مش هنتكلم بالتفصيل. عايزه اقول بس لفت نظري انه في الانسبيراتوري ستيج احنا بناخد 2.5 لتر هواء جوه عشان نقدر نعمل كاف. الكاف اسبابه ممكن تبقى انتراثوراسيك واكسترا ثوراسيك. الانتراثوراسيك الحاجات طبعا اللي احنا عارفينها الشهيره، الازمه والبرونكايتس والبرونكيكتس والسيستيك فايبروزس والكرونيك انترستيشال لانج ديزيز وانفكشس تريكيو برونكايتس، كل ما هو خاص بالريسبيراتوري سيستم. البلورا لو فيها كرونيك افيوجن هتبقى بريزنتد بكاف. الميدياستاينم لو في اي ماس او سايموما هيبقى في برزنتيشن بكاف. والكارديوفاسكولار كوزس الميترال سينوزس والفنتريكولار فيلير والبالمونري هايبرتنشن. الدايفرام كمان ممكن يبقى من اسباب الكف. الاكسترا ثوراسيك في برزنتيشنز ريليتد للهيد اند نيك زي الراينايتس والساينوسايتس والنيزال بوليب والاوروفارنجيال ديسفيجيا والريكارنت اسبيريشن، ممكن تبقى ريليتد للجي اي تي زي الجاسترو اسوفيجيال ريفلكس والاسوفيجيال سيستو دايفرتيكولوم، وممكن تبقى ريليتد للسنترال نيرفس سيستم زي السايكوجينيك او الهابيت كاف التيك ديس اوردرز. الكلام ده مهم بس علشان دايما نبقى بنفكر هو ممكن يكون البرزنتيشن ده ليه؟ ده بس مش واحد بيكح دي برونكايتس او ازمه، لا دي اسبابها كتير قوي. الاذر كلاسيفيكيشن ان انا اقول هو اكيوت ولا كرونيك كاف، وده ريليتد للتايم اوف كاف. لو هو ريسنت onset اوف كاف بقاله اقل من 3 اسابيع، بالرغم من ان النايس جايد لاينز قالت وصلتها ل4 اسابيع، يعني في اختلاف في الرينج بتاع اسبوعين ل4 اسابيع. ده الاكيوت كاف. الكرونيك كاف ان الكاف دي تبقى جايه بريزنتنج او لاستنج عند الطفل ده اكتر من 4 اسابيع، والنايس جايد لاينز برضو مختلفه وقالت انها ممكن تبقى اكتر من 8 اسابيع. في كمان حاجه جراي زون كده بين الاثنين اللي هي الاكيوت والكرونيك، بين الاكيوت والكرونيك اللي هي السب اكيوت، دي جراي زون وفيها الكاف ممكن تقعد من 3 ل 8 اسابيع، وممكن تبقى مجرد انها اوفرلابنج لابر ريسبيراتوري تراكت انفكشن، يعني هو كان عنده دور ولسه ما خفش كويس منه وابتدى خد دور تاني. الاكيوت كاف الموست كومن كوز بتاعها او الكومنست كوز هو الكومن كولد، الانفلونزا، الجيرد من الحاجات البريزنتنج، الفورين بادي اسبيريشن، التعرض جاست للتوباكو سموك، دي من ضمن الازمه طبعا من اشهرها. ده الموست كومن كوزز اوف اكيوت كاف.
ايه الكاف بوينترز بتاعتي اللي انا ابص لها وافكر فيها عشان اقدر احدد السبب ايه؟ لو جاي لي بيبي كده وقالوا لي ان في اوت بريك في المكان في المدرسه دي او في الحضانه دي، يبقى ده موست بروبابلي في انفكشن وده سبريد اوف انفكشن. اسال على الفاكسينيشن سكيدول، هو الطفل ده واخد الوبين كاف فاكسين، واخد الهيموفيل اتش اي بي فاكسين ولا لا؟ لو الام قالت لي او الكير جيفر عامه قال لي ان في سادن اونست للكف بعد شوكينج حصل او ان شاكين في اسبيريشن اوف فورين بودي. لو في اكسبوجر لتوكسيك اريتنت، يعني في ناس يجوا يقولوا احنا جاست مجرد ما رشينا بيضنا مش عارف ايه جات له الاتاك اوف كف. التوباكو سموكينج، والتوباكو سموكينج زي ما هنقول مش مجرد انه بس السكند هاند سموكينج او انه بيتعرض لبيرنتس، لا المكان ده فيه توباكو سموك عليه على السجاد وعلى الموبيليا وعلى الفرش وعلى هدوم الطفل والكلام ده اللي هو بيسموه ثيرد هاند سموكينج. وبعدين حسب الوقت في السنه، يعني احنا لو بنتكلم في فتره الثلاث شهور الاولانيين في السنه ده البيك انسيدنس بتاع الانفكتيف كاف. لو بنتكلم في الشتاء احنا بنتكلم عاده برونكيولايتس. الانفلونزا تيجي من اكتوبر لحد ماي وهكذا. مين اللي انا اكسبكتنج انه ممكن يبقى اسوأ؟ العيل اللي جاي لي بفيفر، جاي لي تكابنيك، جاي لي بسيفير إلنس known to have asthma، اكيد لو جاله كف انا اقلق عليه اكتر. بيروح حضانه، قاعد مع حد مدخن او عنده social deprivation. How long will the cough start؟ ما انا كل الاسئله دي بسالها لنفسي واجاوب او اخد الاجابات من اللي جايب لي الطفل عشان اقدر اوصل لدايجنوزس. 50% من الاطفال اللي بيكحوا بيخفوا عاده في ظرف 10 ايام، 10% ممكن يقعدوا يكحوا up to 3 اسابيع. معلش الفيجر صغير شويه، ها؟ لا هو انا بس هنا عايزه اقول ان الاسسمنت او الفلو تشارت للكومن كوز اوف اكيوت كاف دي مهمه قوي ان انا ابتدي اقول هي اكيوت انفكشن. طب الاكيوت انفكشن دي في حاجات تخلينا افكر انها upper respiratory tract infection او lower. لو upper انا فكرت في انها اصل هو جاي لي بكروب، اصل هو جاي لي بتريكيايتس، اصل جاي لي براينايتس او ساينوسايتس. ولو هي ليها acute onset هفكر ان هي inhaled foreign body. لو معاها nasal salute او الاهل بيقولوا لي فيه history of atopy هفكر في allergic rhinitis. ولو بقالها فتره طويله لا انا بتكلم في chronic cough وابتدي اشوف الاسسمنت ازاي فيها. البست تريتمنت في حالات الاكيوت كاف لو هي مش انفكتيف او انا مش عارفه لها سبب محدد هو ان انا بمشي بالهوم ريميديز، بالراحه، بالسوائل الدافيه. بالفتره دي نام الطفل مرفوع 45 درجه، بان انا اديله سوب، بان انا اديله جينجر بالهاني. طبعا هم على طول بيكتبوا ادي هاني لو فوق السنه. انا برضو بقول احنا ما شفناش في مصر ولا حاله فيها مشكله للهاني تحت السنه، فمن 6 شهور بنديه. طب لو اتكلمنا عن الكرونيك كاف الايتيولوجي بتاعها بشخصه او بعرفه بان انا بالهيستوري. هيستوري مهم جدا، والابروبريت تيست والثيرابيوتيك ترايلز، لان انا التست ما بعملوش غير لو انا ابتديت احط بروفيجنال كده دايجنوزس فاشك في كذا فاشوف التست اللي هيشخص لي ده. الديفرنشال دايجنوزس ممكن تبقى ازمه وسيستيك فايبروزس وبرايمري سيريالي ديسكاينيزيا وبرتاسس، وانا حاطه البرتاسس بلون تاني عشان عايزه اقول لكم يا جماعه البرتاسس ري ايمرجنت، خلوا بالكم حالاته كتير وبتظهر ما نغفلوش، ومش لازم يكون في الووب بتاع البرتاسس عشان نشخصه، هنقوله في الاخر. الجيرد مهم قوي. الهابيتوال كاف بشوفها كتير قوي في حالات السكول ايج تشيلدرن كده. التريكيوماريشيا والفورين بادي اسبيريشن والبروتراكتد بكتيريا برونكايتس من الحالات اللي بتتشاف كتير. الانفستيجيشنز والثيرابيوتيك ترايلز
احنا بنشوف الكومن كاف تريجرنج كونديشنز زي الراينايتس والراينوساينوسايتس والازمه والايزينوفيليك برونكايتس، ونشوف ايه سسبكتنج ايه ونبتدي انفستيجيت. ممكن نعمل بلين اكس راي سي تي لو شاكين، فليكسبل برانكوسكوبي لو انا شاكه في فارين بادي، سبايرومتري لو هو عيل اقدر اعمله له، والتست فور الرجي هعمله بس لو انا عندي الفيتشرز او الساينز اوف الرجي. الايفالويشن بسال نفسي الست اسئله دول: الكف ابتدت امتى؟ هي نيونيتال ولا في اول سنه ولا تحت 5 سنين ولا اكتر من 5 سنين الطفل ده جاي لي؟ لو نيونيتال بفكر في الحاجات الكونجنتال انوماليز ومالفورميشنز ونيمونيا. during الفيرست year من اشهر الاسباب اللي بتجد علينا هي الانفكشن والجاسترواسوفيجيال ريفلكس، بالاضافه الى ما سبق ذكره. اليونج تشيلدرن اللي اقل من 5 سنين بيبتدي يخش علينا الاسما والباسيف سموكينج والانفيرمنتال بوليوشن. اكتر من 5 سنين فكروا في السايكوجينيك كاف لو الشروط بتاعها استوفت. والبوست نيزل دريب برضو من الحاجات اللي بنشوفها كتير. في الريفيو ده الحقيقه عملوه على عدد كبير قوي في الستيتس، ولقوا ان 25% من السكول ايج تشيلدرن من 6 ل 14 سنه كانوا الكاف او الكرونيك كاف بسبب الاسما. برضو 25 تقريبا في المية protracted bacterial bronchitis، 20% upper airway syndrome rhinitis وساينوسايتس وبوست نيزل دريب، 5% كانوا الجيرد. طب تاني سؤال: how did the cough start؟ ابتدت acute onset يبقى inhaled foreign body، post catarrhal دي infective cause. ثالث سؤال: ايه اللي عمل تريجر للكاف؟ اكسرسايز ولا كولد اير ازمه؟ طب لما بينام افكر في البوست نيزل دريب. الفيدنج هفكر في انه ريليتد للجي اي تي يعني جيرد. طب الكاف دي جايه ايزوليتد سيمتوم يعني نون سبيسيفيك كده نتيجه ريكارنت فيرال برونكايتس او سايكوجينيك كاف، لكن لو معاها ويزنج هفكر في كل حاجات الالرجي، وهفكر كمان في الكاردياك كوزس لان دي برضو بيبقى معاها ويز. لو معاها جنرال ايل هيلث والجنرال كونديشن وحشه هفكر في السيستيك فايبروزس والاميون ديفيشنسي والبريكارنت بالمونري اسبيريشن والتي بي طبعا. طب الكاف دي بروجريسيف يبقى انا بفكر برضو في الانهيلد فورين بودي وفي التي بي وفي الانتراسوراسيك ليجنز. الكواليتي بتاعت الكاف لو برودكتيف دي سابيورتيف لانج ديزيز، لو باروكسيسمال سبازموديك كاف هفكر في البرتاسس. لو بيزار يعني الكاف ده العيل ده بيكح كده بطريقه معينه ولما ينام او يتلهي في اي لعب ما اسمعلوش صوت يبقى ده سايكوجينيك كاف. كانوا على فكره زمان بيقولوا عليه سايكوجينيك، دلوقتي اسمه سوماتيك كاف سيندروم، والهابت كاف بيسموه تيك كاف. الباركينج طبعا اللي هو بيحصل في حالات الجلوتيك كوز اللي هو حالات التريكيوماليشيا والبرونكوماليشيا. ده التشارت بتاع المانجمنت والاسسمنت اوف كومن كوز اوف كرونيك كاف، احنا قلناه تقريبا في وسط الكلام. عايزه هنا التاني وورنينج ساينز، خلوا بالكم من دي قوي. ايه الحالات اللي جايه لي بكرونيك كاف وتلفت نظري انها ممكن تكون برايمري اميون ديفيشنسي في التشيلدرن، يكون جاله 4 مرات او اكتر اير انفكشن في سنه، يكون جاله مرتين او اكتر ساينس انفكشن في سنه، يكون جاله مرتين او اكتر او خد مرتين او اكتر على مدار شهر antibiotics، 2 or more pneumonia within 1 year، 2 or more deep-seated infection زي septicemia. طيب تكملة ال10 أسباب إن الطفل ده failure to gain weight أو grow normally، recurrent أو deep skin أو organ abscess، persistent rash أو fungal infection في السكين، يحتاج intravenous antibiotics عشان يعالج أي دور، ما بيخفش بالعلاج العادي الأورال أو الكلام ده، والفاميلي هيستوري اوف برايمري اميون ديفيشنسي. ال10 اسباب دول مهمين جدا ان انا استبعدهم لو حاله جايه لي بريكارنت. ده الويبنج كاف اللي عايزه انبهكم ليه يا جماعه، دي كرونيك كاف مور ذان 4 ويكس، بيسموه ال 100 داي كاف، بيبقى فيه مينيمال ويز، بيبقى فيه نو ريسبونس تو اورال انتيبيوتكس او برونكودايليتورز.
paroxysm of cough followed by vomiting, dry not wet cough even with no whoop، لأن ساعات يبقى الطفل أضعف من إنه يقدر يعمل الووب. Pertussis is re-emerging في young children, adult and adolescent population. لو نبص على الفيجر ده احنا مفروض بناخد التطعيم فبيخلينا اميون من واحنا 5 شهور، وبعدين مرحله 5 شهور 4 سنين خدنا بوستر دوز، 11 سنه خدنا بوستر دوز، الاميونتي تبتدي تقل لما نوصل ان احنا ادلت، فناخد الانفكشن فنديها للبيبي قبل ال5 شهور. عشان كده whooping cough is passed on by parents and close family members in over 70% of newborn cases. التريتمنت عادة الحقيقة بيبقى trial of therapy. لو شكيت في حاجة، شكيت في protracted bacteria bronchitis هعالج أو أجرب آخد long course of antibiotic. شكيت في أزمة هاخد inhaled steroids وأشوف الريسبونس إيه، يعني etiology based management. And thank you. أظن ما فيش بعد ليا 8 ثواني. ماشي؟ ميرسي، أشكرك. كده كويس؟ طيب ألف شكر للدكتورة هالة على المحاضرة